ندوزو l'exercice 1 في لو كور دو لا ترانسفورماسيون شيميك بيلون دو لا ماتيير. اذا نتمنى تكونوا خدمتو هاد لو كور وضبطتو، حاولتوا تخدموا هاد لي زيكزارسيس اللي خليت لكم مع الكور. اذا بالنسبه لl'exercice 1 on considère l'équation de la réaction suivante. اذا عطاوني هنايا واحد l'équation ديال واحد لا رياكسيون، عطاوني لي كونتيتي دو ماتيير اللي استعملنا، on utilise 0,5 mol de Fe2O3 et 1,7 mol de carbone. اذا هادو هما لي كونتيتي دو ماتيير ديال لي رياكتيف. اذا فاش كنقول لي رياكتيف هما المتفاعلات، يعني فاش نكتبوا هاد السهم، هادو اللي قبل السهم راه هما لي رياكتيف، يعني اللي تفاعلوا بيناتهم باش عطاونا هاد الاجسام اللي هي جديده ما كانتش عندنا في الاول. هادو كنسميوهم لي برودوي، يعني النواتج. équilibrer cette équation et déterminer les coefficients stoichiométriques. إذا فاش كنقولوا une équation équilibrée هي واحد l'équation اللي إلا شفنا هاد لي زاتوم في لي رياكتيف كنلقاو هما نفس لي زاتوم في لي برودوي، وحتى لو نومبر ديال لي زاتوم، يعني إلا حسبنا لو نومبر ديال لي زاتوم اللي كاينين في لي رياكتيف كنلقاو هما اللي كاينين في لي برودوي. باغ اكزومبل هنايا إلا شفت هاد لو كربون راه كاين في لي رياكتيف وكاين في لي برودوي. إلا شفت هاد لاتوم دو فير راه كاينه في لي رياكتيف وكاينه في لي برودوي، مي في لي رياكتيف شحال من اتوم دو فير؟ كاين جوج، وفي لي برودوي كاينه وحده. اذا هنا كنقول بان هاد ليكواسيون راها نو ايكيليبري، يعني غير متوازنه. اذا بور ايكيليبري ليكواسيون كنزيدو دي كوفيسيون ستوكيومتريك، يعني كنحاولوا نحسبوا. باغ اكزومبل هنايا قلنا عندي اف او، عندي هاد لاتوم دو فير جوج، هنا عندي وحده. اذا شنو غادي ندير؟ غادي نضرب هنايا في جوج. اذا فاش كنضرب في جوج راه كنعني بان راه كاينين دو زاتوم، يعني بحال اف او بلس بحال اللي زدت هنايا اف او هي دو اف او، يعني راه كاينين دو زاتوم دو فير. اذا بالنسبه للاكسجين هنايا عندي 3 زاتوم دوكسجين، الا حسبت هنا غادي نلقى ان اتوم دوكسجين، وبالتالي فين كاين ناقص الاكسجين؟ واش في لي رياكتيف ولا في لي برودوي؟ اذا هنا 3 هنا وحده. اذا فاش ما كيكون والو فهاد الانديس ما كيكون والو راه كاين اذا فين ناقص؟ كناقص في لي برودوي. اذا شنو كندير؟ ما يمكنليش انا هاد الانديس نجي نبدل. انا عندي هنايا 3 اكسجين نجي هنا وندير 3، ما يمكنش. علاش؟ لان هاد سي او سي اون موليكول دوكسيد دو كربون، يعني انا الا بدلت هذا بشي رقم اخر راه كنبدل لا موليكول، لا فورمول دو موليكول اللي ما يمكنش. اذا الا بغيت نوازن هذه المعادله كنزيد غير لي كوفيسيون، يعني نقد عندي الحق انني نزيد هنايا هاد الاعداد. اذا قلنا هنايا عندي 3 زاتوم دوكسيجين، اذا هنا باش تولي 3 غادي نضربو هنايا. اذا هاد لا موليكول كامله في 3. اذا فاش كنضربها راه حتى هاد لاتوم راه تضربات دابا في 3، يعني شحال ولا لي ديال من اتوم دو كربون ولا 3. هنا عاوتاني في لي رياكتيف عندي 1، يعني فاش ما كيكون مكتوب والو راه 1، وبالتالي فاش غادي نضرب هنايا في 3 وبالتالي كتولي عندي واحد ليكواسيون اللي هي ايكيليبري. يعني دابا الا عاودت حسبت راه غادي نلقى راه نفس لي زاتوم اللي عندي في لي رياكتيف هما اللي هنا ونفس العدد ديالهم. اذا شنو كتعني هذه؟ بان اون موليكول دو Fe2O3 réagit avec 3 atomes d'oxygène pour donner 3 molécules de CO plus 2 atomes d'oxygène. في l'échelle macroscopique كتعني هذه الكتابه بان راه une mol de Fe2O3 réagit avec 3 moles de C de carbone pour donner 3 moles de CO plus 2 moles de Fe، يعني 2 moles de fer. اذا بالنسبه لي كوفيسيون ستوكيومتريك سي 3. اذا هادو هما لي كوفيسيون. اذا هنايا راه كاينه 1، هنا 3، هنا كاينه 3، وهنايا 2. اذا هادو هما لي كوفيسيون ستوكيومتريك. دو دريسي لو طابلو دافونسمون دو لا رياكسيون. اذا بالنسبه لو طابلو راه هو نفسه اللي عطيتكم في لو كور. اذا كنكتبوا هنايا ليكواسيون ديال دو لا رياكسيون. بالنسبه لهاد ليكواسيون خصها تكون ايكيليبري، يعني كنزيدوا هنايا هاد لي كوفيسيون ستوكيومتريك. بالنسبه ل 1 واخا ما نكتبوش هاد لو نومبر. اذا هنايا 3 وهنايا 2. اذا بالنسبه لافونسمون، اذا في الاول راه لافونسمون اللي كنرمزو ليه باكس ايكال 0، يعني مازال هاد لي رياكتيف مازال ما كيتفاعلوا بيناتهم، مازال ما نقص منهم حتى حاجه. وبالتالي هنايا بالنسبه لي كونتيتي د ماتيير، اذا بالنسبه ل Fe2O3 هي اللي عطاوها لينا هنايا سي 0,5.
يعني بلا ما نبقاو دابا نكتبوا مول، راه حنا حددنا هاد لي كونتيتي د ماتيير راه كاملين غيكونوا بالمول. يعني في الاول كانت عندي 0.5 مول دو اف او 2 او 3، وكان عندي بالنسبه للكربون سي 1.7 مول. بالنسبه لي برودوي راه زيرو، يعني مازال ما بداوش كيبانوا لنا هاد لي برودوي. ليطا انترميديير يعني بوندون لا رياكسيون راه بداو دابا كيتفاعلوا هاد لي رياكتيف. هنايا لافونسمون غنرمزو ليه باكس. بالنسبه لا كونتيتي د ماتيير هي 0.5 موان اكس، يعني راه نقصت منها واحد لا كونتيتي د ماتيير. بالنسبه للكربون سي 1.7 موان، ما ننساش هاد 3 هادي كندير موان 3 اكس. بالنسبه للسي او سي 3 اكس، يعني دائما كنضرب في لو كوفيسيون ستوكيومتريك. وبالنسبه لاف او لو فير سي 2 اكس. بالنسبه لليطا فينال يعني اكس ماكسيمال سي 0.5 موان اكس ماكس، يعني هاد اكس كامله كنبدلوها باكس ماكس، يعني داك لافونسمون ماكسيمال 1.7 موان 3 اكس ماكسيمال، وهنايا 3 اكس ماكسيمال، وهنايا سي 2 اكس ماكسيمال. يعني هنا شنو كنعني بهاد ليطا فينال؟ هادي سي لا كونتيتي د ماتيير فينال. يعني في الاول كان 0.5 مول، في الاخر 0.5 مول موان اكس ماكس، يعني شحال تفاعلات من هاد اف او 2 او 3. عاوتاني هنايا شحال تكونات من سي او، هنايا شحال تكون من اف او. بالنسبه لهاد لو طابلو دافونسمون راني شرحته مزيان في لو كور، يعني راه ما كيتبدلوش داك المراحل. دائما كنحطوا هنايا ليكواسيون ايكيليبري، كنحطوا لي كونتيتي د ماتيير اللي كيكونوا عاطينهم لي في المعطيات ديال كل تمرين. هنايا بالنسبه لافونسمون ما نساوش اننا نضربوا في هاد لي كوفيسيون ستوكيومتريك. يعني راه غادي تخدموا تمرين ولا جوج، راه ما غاديش يبقى عندكم مشكل في هاد الطابلو، لان ما كيتبدلش فيه شي حاجه، كيتبدلوا غير هاد لي كونتيتي د ماتيير وكنبدلوا في هاد لي كوفيسيون ستوكيومتريك، يعني على حسب كل ايكواسيون شنو فيها هاد لي كوفيسيون. 3 déterminer l'avancement maximal x max c'est le réactif limitant. اذا الا عرفت انا هاد x max شحال، غادي نعرف شحال التفاعل ديال هاد لي رياكتيف وشحال تكون ديال لي برودوي، يعني غادي نعرف لو بيلون فينال ديال هاد لا رياكسيون. اذا باش نتعرف على هاد x max، يعني باش نحسبو كنتبع هاد لي زيتاب. اولا كنفترض بان هاد اف او 2 او 3 راه هو لو رياكتيف ليميتون. فاش كنقول لو رياكتيف ليميتون يعني راه هو اللي غادي يتسالى الاول، لان في لي رياكسيون راه الا تسالى واحد من لي رياكتيف يعني راه غادي تحبس هاد لا رياكسيون، يعني غادي تكون في ليطا فينال ديالها. اللي تسالى الاول راه غادي تحبس لا رياكسيون. اذا حنا في الاول كنفترضوا بان هاد اف او 3 راه هو اللي كيتسالى الاول، يعني راه هو لو رياكتيف ليميتون. وبالتالي الا كان هو لو رياكتيف ليميتون راه اكس راه هاد لا كونتيتي د ماتيير فينال. يعني فاش غادي نوصلوا لهاد ليطا فينال الى هذا التفاعل كامل راه هاد لا كونتيتي د ماتيير فينال، لان هادشي كامل كيمثل لا كونتيتي د ماتيير فينال، يعني شحال كان وشحال تفاعل. اذا هادي سي لا كونتيتي د ماتيير فينال راه كتكون كتساوي صفر، يعني ما غاديش يبقى هاد لو رياكتيف هذا غيتسالى. اذا الا كان هو لو رياكتيف ليميتون راه 0.5 موان اكس ماكس راه ايغال 0، لان هاد لا كونتيتي د ماتيير فينال هي 0.5 موان اكس ماكس. وبالتالي كنحسب انا هاد لافونسمون ماكسيمال كنلقى 0.5 مول. كنرجع عاوتاني كنوضع واحد الفرضيه اخرى، كنقولوا سوبوز كو لو كربون هو لو رياكتيف ليميتون. اذا الا كان لو كربون هو لو رياكتيف ليميتون يعني هاد لا كونتيتي د ماتيير فينال سي 1.7 موان 3 اكس ماكس سي ايغال 0. وبالتالي كنحسب شحال اكس ماكسيمال في هذه الحاله. دابا فاش حسبت هاد لافونسمون ماكسيمال في الحاله اللي اعتبرت فيها بان اف او 2 و 3 هو لو رياكتيف ليميتون لقيتها صغيره من لافونسمون ماكسيمال فاش اعتبرت بان لو كربون هو لو رياكتيف ليميتون. وبالتالي شنو كنقول بان هاد اف او اف او 2 و 3 راه هو لو رياكتيف ليميتون، يعني كنشوف شكون اللي صغيره. اذا هاد لو رياكتيف ليميتون هو اف او 2
O3 دائما في جميع التمارين، يعني نفس لي زيتاب كنحسبها. كنوضع لو رياكتيف الاول هو لو رياكتيف ليميتون، كان نفترض بان الثاني هو لو رياكتيف ليميتون، كنقارن ما بين هاد لافونسمون ماكسيمال، كناخذ لي صغيره لوغ هذه هي لي صغيره، وبالتالي لو رياكتيف ليميتون هو هذا، يعني هذا هو اللي غادي يتسالى الاول. من بعد ما حددنا هاد لو رياكتيف ليميتون هاد لافونسمون ماكسيمال، الو غادي نقد دابا نعرف لو بيلون دو لا رياكسيون ا ليتا فينال. اذا فاش كنقولوا لو بيلون ا دو لا رياكسيون ا ليتا فينال، يعني نحدد لي كونتيتي دو ماتيير ديال لي زيسبيس شيميك، يعني شحال بقى لا كونتيتي دو ماتيير دو كل حاجه في المرحله النهائيه، يعني فاش كتسالى لا رياكسيون. دابا بويسك هاد Fe2O3 هو لو رياكتيف ليميتون، اذا في التالي راه ما غاديش يبقى، يعني لا كونتيتي دو ماتيير ديالو ايغال زيرو. اذا ممكن نحسبوها. دابا كنجيو لهاد لو طابلو، هادو هما لي كونتيتي دو ماتيير فينال. بويسك انا عندي دابا هاد اكس ماكس راه حنا حددناها سي 0.5، اذا غادي نبدا دابا نحسب هاد لي كونتيتي دو ماتيير فينال. اذا بالنسبه ل Fe3 سي 0.5 موان 0.5، لان اكس ماكس سي 0.5 اللي غادي نلقاوه زيرو، راه طبيعي لانه هو اللي غادي يتسالى الاول، يعني في التالي ديال التجربه راه ما غاديش يبقى منه حتى حاجه. بالنسبه لا كونتيتي دو ماتيير دو كربون، اذا سي 1.7 موان 3 اكس ماكس. عندي دابا هاد اكس ماكس كنعوضها هنايا وكنلقى شحال لا كونتيتي دو ماتيير اللي بقات ديال هاد لو كربون. يعني هاد لو كربون راه ما تفاعلش كامل مع Fe2O3، راه بقات منه واحد لا كونتيتي دو ماتيير اللي هي 0.2 مول. بالنسبه للسي او، يعني دابا شحال تكونات ديال سي او، اذا سي 3 اكس ماكس، اكس ماكس سي 0.5 مول، اذا سي 1.5 مول. بالنسبه لاف او نفس الشيء، سي 2 اكس ماكس، يعني 2 فوا 0.5 اللي هي 1 مول. يعني في الاخير هذا راه زيرو، ما بقاش في، يعني في التجربه راه ما بقاش هذا راه بقات من واحد لا كونتيتي دو ماتيير اللي هي 0.2 مول. بالنسبه للسي او سي لوكسيد دو كربون، راه تكون 1.5 مول، وبالنسبه للفار راه تكونت لي 1 مول دو فار. اذا بالنسبه للتمرين الثاني حاولوا تجاوبوا عليه، راه نفس المراحل ديال التمرين الاول، غير شنو الاختلاف ما بيناتهم، ان هاد التمرين الاول عطاونا هاد لي كونتيتي دو ماتيير، يعني اللي كنحتاجوهم باش نحطوهم في هاد لو طابلو دافونسمون. مي في هاد التمرين الثاني ما عطاونيش دي كونتيتي دو ماتيير، مي عطاوني دي ماس اي دي فوليوم، وحنا كنعرفوا بالعلاقه ما بين لا كونتيتي دو ماتيير و لي ماس و لي فوليوم. اذا اون فوا نحسب لا كونتيتي دو ماتيير هنايا صافي كيبقاو نفس لي زيتاب في الاسئله الاخرين، لان هنا كنحتاج دي كونتيتي دو ماتيير، يعني غادي تحسبوهم عاوتاني غادي تحطوهم هنا وغادي تكملوا نفس المراحل اللي شفنا هنا.